ايه، شو اسوي؟ بسرعة تنام، بسرعة تنام. ايه، نايم؟ بسرعة تنام، مو ميت قلبي. وين هذا؟ انت هنا؟ وين كنت؟ وين كنت لحد الان؟ ساعة بالوحدة، وين كنت؟ ويا من طالع؟ فهمني، ويا من طالع؟ ويا من؟ منو؟ ويا من طالع؟ ادفهم هذول الشلة اللي تمشي وياهم، العطفيه الادبسوسيه المنحرفين، وياهم انا؟ ويا من كنت طالع؟ قول لي هسه، هسه تقول لي اساميهم، هسه على السريع تقول لي اساميهم، اروح لباك على السريع هسه. لا ابوي، لهنا انا وبس، ما اسمع لك تحكي على جماعتي، ما اسمع لك تحكي عليهم، ما اسمع لك تحكي على جماعتي ابدا ابدا، ما اسمع لك. انا جماعتي كلهم شرفاء ومثقفين ومتربعين، ما اسمع لك وما اقول اي اسم من عندهم. شو تسوي سوي. ايه شرفاء، ماشي، شرفاء مو شرفاء مو شرفاء مو شرفاء. لا لا لا، احمد وجمال ومحمد ومصطفى وهذا كاظم ابن جسمه، ولا تريد انطيك اسماء جيرانهم كلهم. يا اخي الف مرة جبت العباس وانت كنت قاعد شاهد وياي، علاوي علي وياي وياي وياي، ركز وياي، ركز ركز. انت الف مرة شنو كنت قاعد علاوي؟ شنو؟ وياك وياك عباس. ايه المهم، فانا من كنت ويا عباس قلت له جيب لي اياها، هو ما جاب. وياي علي. ايه وياك. وياي مو؟ ايه. بعيد عنك. انت وياي مو؟ إيه. عباس مو؟ عباس. خليني جنبك. بعيد عنك. سمعني. لا هو لا لحظة، لا لا سمعني، لا عليك ما جونسي بعيد. على ابوك يا ابوك. الو هلا، شلونك؟ وياك مشتاق لك علوان. اليوم تتزود الفت تراب جديد. ايه اسمع اسمع اسمع، على روحتنا شبيك مال هذا، وما اريد احكي يروح يسمعنا احد. اسمع اسمع اسمع، هيا يا علوان. اول شيء خل اقول يه يعني نفسهم، يه يه وياي انت وياي، يه يه. هيا يا علوان نشرب الدخان. دخان. انا وانت سوف نذهبان الى الكوفيشان. إيه. الى ال اوعى تفهمني غلط. مو بس لحظة ابوي، بس خل افهم. بس لحظة، لا ما راح افهمها غلط، بس اسمع هذا الراب. يا ليث يا ليثان، هل تعرف ما هذا الذي بيدي الآن؟ تنتظر مني ماذا سأفعل؟ اخ ابويا ابويا، مو قصدي شيء، انا اقصد على الباذنجان. وصلت على كيلو باذنجان امي قالت لي مو الباذنجان قريب على الدخان. لا لا سمعوني زين، ترجعون للبيت ولدي، تلزمون الكتب، تشققوهن الشقق، تملخوهن، افتهمتوا؟ لا عيد عافية ابو ولدي، يلا حبايبي. شقق وشقق. هو قاعد شققوه، هو قاعد شققوه، شققوه، قاعد شققوه، ملخوه، قال ملخوه.